خاصنا الطريق، خاصنا الضوء، رانا مقبنا له. نوضوا 4 الصباح نروحوا نمشوا نوصلوا لل car 6. منين تجي على 4 تاع الصباح منين؟ نجي من الدار نقبض القابه. صح. قابه فيها الخوف هذه. شحال من كيلو تمشيها من الدار للبلاصه اللي 9 كيلو. 9 كيلو هي يوميا. ومن بعد كي دير l'arrêt يجيك النقل يرفدك كيما هكا. يرفدني النقل يدينا l'école. صح. نقرا ومن بعد نخرجوا 5. صح. نشوف وين نرشو 9 كيلو. نقبضوا الصنوبر، كاين فيه الضيب، فيه الحلوف، فيه كلش لهنا يوميا يوميا. شحال دير من الساعة لوين يركبك النقل؟ ندير 3 سوايع 4 كل خاطر وكيفين. دراري ما تقولش الصغار يوميا. اش خاصكم؟ خاصنا الطريق، طالبين من الوالي يجيب لنا النقل له. النقل المدرسي اللي هو مكاش. مكاش لنا حتى ما طيش تمشي. ماشي مكاش، هو عنده مسافة يمشيها ويحطكم وتمشوا 9 كيلو. بصح المسافة هذه هذاك مكاش من نقل منا، مكاش هذه المسافة، خاصنا النقل. شحال نتوما من واحد؟ التلاميذ هذو اللي تروح تقرا منا شحال؟ كاين 20 واحد، كاين 20 تلميذ منا تروح يوميا الصباح. ولكن احنا رانا في ذي المنطقة رانا محقره، رانا معزولين. يا رئيس البلدية هكا جيناك، يا شيخ الدائرة هكا جيناك، يا السلطات المعنية والمحليه والعليا كاع جيناكم، وعلى بالكم قضيتنا كاع صاريه. حنا ولادنا راه غادي ياكلهم لنا غير ذي بوضبه، حنا ولادنا راه غادي ياكلهم لنا غير ذي بوضبه، يروحوا يمشوا 9 كيلو من المنطقة، يروحوا 4 تاع الصباح يوصلوا على 6:30 للبلاصه اللي راهو يجي من النقل المدرسي، يديهم يقراو، وعلى 5 يقيسوهم لنا. ولادنا صيام، كاينين دراري صغار، ولادنا صيام. يرحم والديك يا السيد الوالي، يحطوا على 5 في الزاوية تاع السيد الصحراوي، يمشي 9 كيلو يوصل لاهله يصوم يفطر. هذا يا سيد الوالي شو حالتنا كرانا دايرين. هذا حنا رانا الدوار هذا راه مبخول من كلش، من كل حاجة مبخول، مبخول من الطريق، من الماء، من الضوء، من كل حاجة مبخول. حنا استقلال رانا نحلموا به، نسمعوا به برك، ماناش مسقلين، والله ما رانا مسقلين، نحلموا به برك، حلم قال رانا مسقلين. الطريق ما نسعوهاش، وبلادنا يروحوا 15 كيلومتر يروحوا يضربك على رجليه يمشي، والخوف اللي حاجة كلاب المذيبه الحلاليف. تشوف القابه اللي رانا فيها، راك تشوف كيف صارين نحن في القابه هذه، وماناش باغي نتركوا الآثار تاع والدينا، آثار تاع والدينا ما زلنا رانا فيه من ساعة الثورة، رانا فيه ومازال رانا نطبقوا فيه، ماناش رايحين منه. لو كان تم تبطل، لا لو كان تموا كان تموا نروحوا ما نقعدوش. تهجروا إيه؟ تهجروا إيه؟ والله غير نتهجروا. واش نطلبوا من السلطة، من الوالي هذا جانا جديد، ان شاء الله يجينا بخير، ان شاء الله يكون ولد حلال ويشوف لنا بعين الرحمة. امين. ان شاء الله نطلبوا ربي ورجال الله الصالحين يشوف لنا بعين الرحمة. امين. كي راه صار عمرنا. امين. ويجي يزورنا. امين. يجي يشوفنا كي راه صار العمر تاعنا. امين. انا مقبنا تاع اللي ما نعدوهاش قبنا، نعدوها مشقة. واليوم الحمد لله هذه هي الدنيا، هذه هي الدنيا كيما هيك. بدنا الحفظ والسلام لبلادنا. الله يحفظ بلادنا. آمين. ويحفظ ولادنا. آمين. الله يحفظ حدودنا. آمين. والله يبارك ويعمر جدودنا. آمين. ويحفظ لنا الحدود ان شاء الله. آمين. صار البلاد هذه. آمين. الله يحفظهم. آمين. الله يحفظهم. آمين. الله يدوم تاع جناح السلام. آمين. ان شاء الله ما يضربوا بحديد ما يتقبضوا بليد ان شاء الله. آمين. انا درناهم كيف اسبرتوا الباب اللي يوصلوا يتحل قدامهم ان شاء الله. آمين. والناس هذه لها سهره على البلاد هذه الله يحفظها. آمين. الله يحفظها. آمين. الله يعطي لها استقرار. آمين. الله يعطينا الامن في بلادنا. آمين. الله ان شاء الله يحفظ بلادنا. آمين. يحفظ بلادنا. آمين. ويبارك زادنا. آمين. الله لا يخلي فينا الشاقي ولا محروم. آمين. امين. الله.